خلي لك واحد 1000 places كاع واقيلا. Virage سيدي، حنا بحال لازيو روما. دابا خليتو ال championnat كامل، علاش بالضبط جاكم هذا الماتش ديال الديربي اللي باغيين تبدلوا فيه هادشي؟ دابا تنقول لك عبد العظيم، دابا خصنا نسوقوا ال championnat تاعنا. راه التسويق، راه واش كاين شي تسويق اكثر من هادشي اللي كيدار في الجماهير بجوج؟ سامح لي، ما مسوقش مزيان. انت دابا بلاش. نخليو الديربي، نمشيو les autres matchs. دير، دخل كيف بغيتي. كوديماس ماشي كلاسيكو؟ Oui. علاش ما كيقسموش ال terrain؟ لا شوف. علاش ما كيقسموش ال terrain؟ ماشي في العرف ديالو. وجده بركان ماشي كلاسيكو فاش كانوا première division بجوج؟ واش في العرف؟ علاش ما كيقسموش ال terrain؟ دابا شحال من عام والديربي كيتلعب؟ دابا انت شحال من عام؟ دابا بلاتي سير معايا. دابا اش قلت لك انا؟ راه قلت لك العرف. دابا شحال من عام؟ هذه ديال تقسم ال terrain خاصها تحيد. علاش باغي تحيد شي حاجة؟ كل فرقه تحس براسها بانه مستقبله ماتش، ما لعباش match terrain. كتستقبل عام كامل كتستقبل. وهذا ماتش اخر خصني نستقبل، خصني نحس براسي مستقبل. عاد اخويا شوف، سول الناس، شوف الناس اش غيقول لك، شوف الجمهور اش غيقول لك. اما انا دابا انا في هذه انا جمهور، انا en tant que جمهور دابايا انا كنقول لك، انا بالنسبة لي الديربي الديربي. عبد العظيم، راه من حقك تدخل la plateforme دابا اللي ولات la plateforme. من حقك انت الا كنتي رجاوي باغي تدخل تفرج alors que الوداد ديالي مستقبله، دخل la plateforme وشري الورقة نتاعك، ما كاينش انت يمنعك. زيد ها. فهمتني؟ زيد ولا فرقتي ماركات بيت شنو ندير؟ وفرح، علاش مالك؟ فرح. يضربك شي واحد. ما كاينش اللي يقيسك زعما، normal ما كاينش اللي يقيسك، حنا في بلد ديال الامن والامان. Bien sûr. ما كاينش اللي يقيسك. كتهضر معايا. لا يمكن، لا تهضر معاك الهضرة ديال لا لا لا، ماشي هضره ديال بصح هذه السي ستي هذه ماشي، لا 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 لا. لا عبد العظيم. شوف، ما غنقربش، ما يمكنش تقول لي ان واحد من الجمهور ديال الرجاء غادي نحطو وسط الجمهور ديال الوداد، وواحد من الجمهور ديال الوداد نحطو وسط الجمهور ديال الرجاء. هذه كنهضر معاك دابا، يا دابا هذه ما كايناش. و d'ailleurs دابا حنا ملي كنهضروا دابا على التنسيق الامني، بلاتي بلاتي، لا خليني نكمل لك. ملي كنهضر لك دابا على التنسيق الامني تاخذ ربع ساعه. لا لا لا، حيت دابا حيت دخلت في واحد هذا خاصني نكمل لك حتى الاخر وخذ ديك الساعه، ما عنديش مشكل. دابا التنسيق الامني دابا اللي داروا، ملي كيقول لك الفرقة اللي خسرات غتخرج هي الاولى، وكيقول لك منين غادي يكمل الماتش بالتعادل كاين الطريق اللي غيدوز من الجمهور ديال الرجاء والطريق اللي غيدوز من الجمهور ديال الوداد. علاش دايرين هذا الشيء؟ Pour éviter les Pour éviter. وانت كتقول لي حط واحد من الجمهور ديال هذا، حط وسط الجمهور ديال الاخر. انا كنتمنى امتى يجي النهار اللي تطبق فيه هذه القاعده. الديربي انا مستقبل غنعطيك virage، ما تبقى في ال terrain ديال الجمهور ديالي صافي. سي عبد العزيز، حيت انا اللي مدخل، خصني نربح، خصني نستغل انني je reçois. سي عبد العظيم، اسمع، انا خصنا نطلعوا la qualité ديال كل شيء. علاش واحد لابس 600 ديال الرجاء اما ديال الوداد ما يمكنلوش يكون مع الجمهور ديال الرجاء اما ديال الوداد؟ علاش؟ خاص دير من المدرسة السي الدين هذيك. لا ماشي من المدرسه، علاش ماشي من المدرسه؟ النهار اللي يكونوا التيرانات مقادين مزيان، بحال اللي شفنا الناس ديال الجيش الملكي دخلوا، بحال اللي شفنا الناس ديال l'équipe nationale. دابا ان شاء الله نشوفوا هذا الماتش هذا تا هو يدوز مزيان. هذا شنو حيت واحد الودادي جالس مع الرجاويين، مع الرجاويين جالس مع الودادي. شو عز الدين، شوف، c'est question de génération، فهمتيني؟ خاص Génération، شوف شوف. خاص التربيه. دابا انا مثلا ما نشكرش راسي، انا مريح كنتفرج، مريح تتفرج حدايا وداد غتماركي وداد غيفرح، ما غندويش معاه، ما غنقيسو، ما غندوي معاه بصحته ماركه، واش فهمتيني؟ فاش ماركي فرقتي انا نفرح، ما خصوش يدوي معايا، بصحتي اخويا ماركيت، كره هي هادي، علاش غندوي معاه وعلاش غادي، فهمتيني؟ في الماتش ديال 4-4 شفت الناس فرحانين بالوداد ملي كانوا رابحين، ملي خسروا كانوا مخلطين مع الناس ديال الرجاء بشي ماذا، ما وقعت حتى شي حاجه، ما شفت شي حاجة وقعت. راه شفنا الناس كانوا مخلطين في des tribunes. Effectivement tribunes كانوا مخلطين. فين شتي هادشي؟ انا ما عرفتش، انا كتعاودوا لي شي بلاصة وقع لي شي ديربي، انا راه عمرني شفت هادشي كتقول لي السي عز الدين. انا ما حضرتش لهادشي كيعاود فيه عز الدين. انا هادشي كتقول عمرني شفتو السي عز الدين، باش نكون معاك honnête زعما. لا انا ما حضرتش لهادشي. انا نولي ديك الماتش. وغادي نشوف سميتو، ما نمشي les virages، les virages، effectivement ال virage ou plus que les virages. لا لا، ال tribune ما تلقاش، ال tribune ما تلقاش عز الدين، ال tribune ما تلقاش. La tribune latérale ديال اللي فيها الناس. لا لا لا، ما تلقاش هادشي كتقول فيه انت، ما تلقاش قبل ما تقلب تصدع راسك. عز الدين. غتضيع المجهود، فهمتيني؟ ما كاينش. لا لا. المجهود. لا لا، غتضيع المجهود عز الدين. واش دابا شنو la guerre تقول؟ لا، دابا. دابا. شنو تقصد ما يمكنلوش يجلس معاهم؟ ما كايناش دابا actuellement، à l'heure actuelle هادشي ما عندناش حنا في المغرب. لا. ما عندناش. يقدر يكون في des matchs اللي ما فيهمش la rivalité entre deux clubs، بحال برافو الجمهور ديال مكناس وديال مراكش، ال week-end اللي فات كانوا جالسين مع بعضياتهم tranquille بخير. بلاتي، الماس والوداد. الماس والوداد تا هما بخير. فاش تكون علاقة بين الجمهور y a pas de problème. فاش تكون un peu de tension عاوتاني faut éviter les dégâts. شوف، الدار البيضاء يديروها، les joueurs تيتسالموا بالتالي، تيتباوسوا، تيتعانقوا. واصحاب كيمشيو يتعشى مع بعض، كيسالي الديربي. شي لعبوا الرجاء والوداد، اللعابه ديال الرجاء والوداد كيسالي الديربي يقدروا يدوشوا ويمشيو يتعشوا مجموعين، كاينش المشكل، وكاين وطلعت معاهم انا مورا ديربي عادي. مع الدراري مع بعضياتهم كيضحكوا tranquille. هذا هو ال message. دابا حنا ملي كنهضروا دابا في هذا le sens، هذا هو ال message اللي كنبغيو نوصلوا même لل public، هي ان شوف، الديربي كيتلعب في ال terrain. انا مثلا كجمهور غنبغي الفرقة ديالي تربح وغادي ندير le maximum باش نعاون فرقتي، باش انه نضغط وما شنو ندير باش ان فرقتي تربح. ولكن une fois كتسالي هذاك الماتش، راه الجمهور ديال الفريق المنافس صافي راه ولا فيهم صاحبي، ولا فيهم خويا، ولا فيهم واحد كيقرا معايا، ولا فيهم. donc راه هادوك راه مني وعليا. انا نقدر غادي نخرج في العشيه، ملي غنمشي لدربنا راه غنتلاقى هذاك صاحبي، غنبغي نشد فيه: اليوم ربحناكم، هذا دار لي، هذا فعل لي، لا والله الا l'arbitre ما دارش، لا ما دارش. donc هادو هي الحلاوة اللي كانت عندنا حنا ديال الديربي. mais heureusement، الحمد لله، ان مؤخرا ما بقيناش ولينا كنشوفوها غادا في هذا le sens. الطريقة دابا اللي هضر دابا كريم، هضرتي بها نيت انت السي عز الدين، ديال ان ملي كيسالي الديربي، c'est vrai، تقدر تكون مثلا نفس الليلة كاع، تقدر تكون le lendemain، وعلى طول العام، على طول العام كاين علاقات. انا شو مورا الماتش، سال الماتش والدراري معشين ensemble كيضحكوا صاحبي. عادي. عادي جدا. هي. وهادو راه في ال terrain راه كلشي باغي يربح، والطاكلات والغوات وعلاش وحكا والدافع، وسال الماتش صافي، سالات 90 دقيقه، تبقى العلاقات الشخصيه، سالات 90 دقيقه، كيبقى علاش كيربطني معاك شخصيا. اي، عاوتاني في نفس النهار عاوتاني تكون خاسر، تقول في نفس النهار كان خارج كنتعشى عاوتاني شويه. لا، كاس ماتش تعادل. لا، تعادل، عاسر تتعشى. انا سامح لي. فاهمين في كل شيء، شكون غيخلص، فهمتيني، في الماتش. اسمعني، هذيك الكلمة ال célèbre اللي تيقول حموده، هادشي تقولوا انتم هو الواقع. انا متفق معكم بالله، هذا هو الواقع، وانا هذا الواقع خصو يتغير، هادشي خصو يتبدل. انا تنقول لك البريميجا والمكانة وديك الشيء pas de problème، ما كاين حتى مشكل، هذا متفق معكم. ولكن شي مضع اللي الجمهور يكون مخلط في الاستاديو، زعما ما فهمتش زعما علاش زعما شنو هذه وقع؟ غادي ندابزو؟ واش حنا مغاربة ومسلمين بيناتنا وخوت وديك الشيء، غادي ندابزو على الكره؟ oui. ما يمكنش. ما يمكنش. ما يمكنش تدار معاك على قبل الكره، ما يمكنش تدار معاك على قبل الكره. ما يمكنش. ما يمكنش، ما تدخلش العقل هنا ندار مع واحد على قبل ماتش 90 دقيقه. زعما ما كتقبلهاش، ما عمري ما تقبلت. انا اللي ما عرفتش، peut-être يقدر السي عز الدين تكون عنده شي معلومه. انا كنظن ان قبل شحال هذه كان je crois ان الجمهور ديال الراجا كيقدروا يريحوا الجمهور ديال الوداد بجوج، واحد في la période، واحد الوقيته. après وصلنا لواحد الوقيته ديال الصراعات ديال الجمهور ديال الرجاء مع الجمهور ديال الوداد. حنا باقي عاقل، كان كيوقعوا مشاكل في الخرجه ديال ال terrain. من بعد منا ولات واحد التوعية دات بين على الجماهير باش ان فتنا داك الشيء ديال الحجار وكذا وهذه. المهم داز ديك la période، ولينا في هادشي ديال les ultras ولا الكلاشات contre clash، داك الشيء ولا بحلاوته. انا اللي كنقول غير هي هاد المسائل ديال المشادات وكذا وداك الشيء برا الملعب وداك الشيء صافي، كنظن سالينا هاد الشيء. صافي، دخل تفرج في الماتش ديالك، شجع فرقتك، خرج. انا ما عنديش مشكل. منين يسالي الماتش صافي، خرجوا تسالموا بعضياتكم، اللي شد شي واحد شد فيه، صافي سالا الماتش، سالا الماتش. الناس راه عندهم حياتهم، انا كنقول لهم الناس. العظيم. oui. عبد العظيم، كاين شي حوايج اللي كانوا كيجعلوا هذا الشيء يوصل لشي حوايج، ثلاثة البيبان محلولين، البيبان ما محلولينش، واحد تيبغيو يدخلوا، الزحامات، هذا الناس تيدخلوا لل terrain شاعلين بعدا، مدوز ما عرفت شنو الحرب باش يدخل لل terrain، تيدخل تيطلع يزيد يطلع منيرفي، ملي تدخل لل terrain. اما دابا قلتوا البيبان كلهم محلولين، donc la rentrée au stade elle est plus fluide، plus facile. تدخل ال terrain تلقى حاشاكم المرحاضه، تتلقى فين تاكل واقيلا، تتلقى هذه. donc هبطنا ديك la tension générale اللي كانت تجعل ديك الشيء، هبطات شي شويه، هبطات بواحد les degrés. donc دابا هادشي بقوت ليه هبطتي شويه، خصنا نطلعوا ال curseur positif شوية الفوق. انا تنقول لك les virages خليهم لماليهم، ما كاين حتى مشكل. la tribune اللي en face ما كاين حتى مشكل الا كانوا مخلطين شي وحدين، ولا tribune اللي فيها ال VIP وفيها هذاك سميتو ما فيها باس. هادشي اللي تنقول لكم انا، راه خصنا نتقدموا. الدراري سمحوا لي، غادي نكمل الحديث ديالنا على الديربي. يا ربي يجي شي رئيس وياخذ هذا القرار شي نهار، يا ربي. اللي هو؟ ديال انا مستقبل غنعطيك كوطه ديالك، نعطيك virage، ما تبقى الجمهور ديالي اخويا. دابا اسمعني، غير بغيت نطرح سؤال لعبد العظيم. مرحبا. القهاوي، ما كاينش قهاوي غير رجاويين يدخلوا لهم غير رجاويين؟ لا. غير فيهم الوداد يدخلوا. القهاوي دابا القهاوي في العشية غتلقى واحد ودادي جالس كيتفرج حدا واحد رجاوي، ما عندكش مشكل. ايوا، واش الثاني تيضربوا بكروشي؟ لا. لا، ايوا شنو دابا؟ اللي لابس tenue الوداد والاخر جاي لابس tenue الرجاء وجالسين شاربين قهوة تيتفرجوا، ملي تيديروا شي اكسيون الفرقة ديال الحمر تينوض. وكاين شي قهوة سي كيدير جوج تلفازات. كاين شي قهوة جوج تلفازات، فوق الرجاء تحت الوداد، فوق الوداد تحت الرجاء. كاين قهوة كيدير جوج تلفازات. بخير بخير، لا هادشي واصل للقهاوي وبخير، علاش ما يوصلوش لل terrain؟ الناس ديال هذوك اللي في ال terrain مالهم؟ دابا واحد الحاجة باش نتفاهموا السي عز الدين، واش كتقول لي انا واش كنقول لك داكشي اللي كاين ولا كتقول لي داكشي اللي انا باغي؟ انا كنقول لك داكشي اللي كاين. دابا شوف، دابا حنا ما تنقولوش داكشي اللي كاين. انا كنقول داكشي اللي كاين. في الراديو حنا خصنا نهضروا في الراديو اش بغينا حنا. ها واللي اش تنتمناو؟ اللي بغينا راه هو اللي قلت لك قبيلة، اللي بغينا. اش تنتمناو؟ لا، ماشي كنتمناو. Oui، كنتمناو. ديما تيدوز سخون هو المغرب الفاسي مع الوداد ديما. المغرب الفاسي مع الوداد. ملي تيجيو عندنا، ملي كان الوداد تجي الفاس، كان ديما ماتش تيكون زعما سخون. كرويا. شي بلاتي، شي سعد المكانة ما سميتو، تيجي الجمهور بزاف ديال الوداد، فهمتيني؟ الجمهور الوداد بزاف، ومازال تنعقل على المرحوم بالقاس اللي كان تيبغي الوداد je pense، وكانوا لعبتي شنو، تيجيو بهم 50 60 تيجلسوا في واحد الموضع وتيكون un spectacle. هذوك ديال الوداد تيقشبوا على واحد الجمهور ديال المغرب الفاسي، وهذوك المغرب الفاسي تيردوا عليهم من بعيد، وتقول spectacle كاين، وغير بالنكات وغير بالضحك وديك الشيء. ولا شي بغينا. ما كان لا صداع، ما كان لا هادي ولا هذيك. شي واحد القضيه. الا بقينا حنا مستمرين حنا في هذا الشيء، تنقولوا لا واحد لابس tenue خضراء ما يمكنلوش يقول مع 10 لابسين tenue. لا لا، بنادم غيعاق، شوف، طوال الزمان ولا قصر بنادم غيعاق بانه ça reste du football، ça reste du plaisir، كره دقيقة وسالينا. لا، بنادم كيعاق، لا، بنادم كيعاق. شوف. وكتمشي بوحده بوحده. باش نرجع معك القضية ديال ال terrain ديال الجمهور، حتى امنيا مزيانه، حتى من الناحية المقاربة الامنية مزيانه. Bien sûr. مزيان، العدد ديال الجمهور الاخر غادي يكون قليل، يسالي الماتش يخرج هو الاول يمشي في حاله، ومن بعد خرج الجمهور اللي مستقبل الماتش وبخير. امنيا مزيانه. دابا مرتاح، كلشي مرتاح. كريم، مزيانه حتى بحوايج اخرين، parce que الجمهور اللي تيتنقل من بركان، من وجده، يمشي يتفرج في مراكش، والماتش ملعوب مع 8 الليل، تيخرج مع 10 11 الليل عاد تيخرج، وخصو ياخذ الطريق باش يعاود يولي حتى الوجده، ما يولي البركان، ما يولي لطنجه، ما يولي الفاس، ما يولي. صعيب الحال صاحبي. راه مشكلة كبيره، مشكلة كبيره، ولا تنسمعوا الله يستر غير الحوادث هذا سميتو هادي. كل واحد يلعب في دارو وكل واحد يكون بخير ويعطي واحد فئة صغيرة للناس ديال الفراقي وبخير. دابا واحد الحاجه بغيت نعرفها، واحد الحاجه. دابا الديربي دابا ديال كازا. دابا زعما fait partie من احسن الديربيات اللي كاينين. نزيد. واخ، علاش؟ الجمهور هو اللي عاطي القيمة الديربي. وعلاش السي اس من غير جمهور؟ عطيني شي حاجة من غير جمهور. من غير جمهور ماتش غيكون عادي. Voilà، يعني هاد الطريقة اللي مشات خلات ان هاد الطريق هادي ان هادي يكون parmi les meilleurs derbys اللي كاينين. علاش باغي نبدل شي حاجة وما نزيد نصلح في شي حوايج اخرين؟ علاش باغي نحيد la forme ديال الديربي؟ انا خليت لك virage. راه انت في club visiteur عندك virage ديالك. انا كي اسمعني يا عبد العظيم، انت لا تتهضر على le spectacle. راه شحال من خطره شفنا الجمهور الوداد ما ديال الرجاء ملي تيكون لعب شي ماتش اخر من غير الوداد من الرجاء وتيدور ال terrain كامل، راه اللي تيديروا les tifos في ال terrain كامل من هنا ومن هنا. تيديروا التيفويات كبار. ماشي من حيت تقسم ال terrain، هادو اللي يديروا التيفويات نتاعهم، يديروا spectacle الاخرين نتاعهم. تيبدعوا، تيمشيو بعيد، تيديروا شي حوايج زعما داكشي c'est impressionnant. زعما ها علاش الديربي مشهور في دابا سميتو، على هذا الشيء مشهور، على ال spectacle d'avant، مشهور على هذوك les ملي تيديروا ديك سميتو les fumigènes واقيلا، واخا ديك الشيء ممنوع وما خصوش يدار. على هذا الشيء، هادشي هذا هو الديربي. ياك دابا كيداروا. نعرفوا وانا الديربي اللي غادي يولي دابا خصو يولي un derby من غير ال tribune، خصو يولي حتى في الارضيات الملعب. دابا حنا ارضيات الملعب مازال ما وصلناش. دابا حنا باقيين، دابا حنا غير في الديربي ديال الجمهور. دابا نمشي معاك. دابا انت قلتي دابا الجمهور، oui، سير سير. قلت لك عقل عليها، هذا الماتش هذا ça va être un tournant في les derbys. نتمناو. في المستقبل. وشي وحدين حتى هما هادي يوليو عندهم des derbys بحال هذا الشكل هذا. نقول لك الكوديم مع الماس، وجده مع بركان تا هما دابا شوية بشوية بشويه. تلقى طنجه مع تطوان، ملي غادي تحل ابن بطوطة حتى هو غادي يولي في واحد عرفتي ال terrain ديال كي تعيطوا له؟ ديال طنجه. ديال طنجه. راه طنجاويين واحد الوقيته كانوا يدخلوا تما 40,000، 50,000 كانوا تيدخلوا. طنجه معنا، بالنسبة لي طنجه خاص طنجه بينات، انا عاقل عليها كانوا في deuxième division وبينوا ان عندهم جمهور كبير. ملي تعطي ال terrain في واحد المستوى عالي وديك الشيء كيولي واحد spectacle اخر بشكل اخر. ولكن خاص الفرقة تمشي معاها. نعم. خاص الفرقة تمشي معاها. انا باقي عاقل على طنجه ملي كانوا غادي مزيان، راه كان عندهم لعابه اللي مزيانين وقدروا انهم ياخذوا ال championnat. وقبل من انت مازال ماشي ال championnat، قبل من deuxième division مشينا ندير plan. وكان لاعبين la montée، كان objectif. واخا objectif من الاول ديال العام كان كيعمر. معاك، انا نرجع معك غير le point ديال الجمهور قبل ما نمشيو معك انا وقال ال terrain. غير هذه ديال الجمهور. دابا انا في ديربي كاينين جوج ديال الجماهير، كاين الرجاء وكاين الوداد. قلتي دابا انت بعض المرات كتكون الجمهور بوحدو ديال الوداد، الجمهور بوحدو ديال الرجاء، كيطلعوا شي فوات، كيطلعوا طلعات، داك الشيء في المستوى الكبير ما عندنا ما نقولوا، ياك؟ ولكن دابا انت دابا انا نهار دابا اليوم بالعشيه غادي نتسنى اشنو غيطلع الجمهور ديال الرجاء، اشنو غيطلع الجمهور ديال الوداد، واش غتقدر تكون شي، واش غيقدر يجاوبوهم في شي لعيبه. هذاك الشيء كيوقع في وسط الماتش. هذاك الشيء ما غنتسناش حتى السيمانة الجايه، الوداد مدخل هذه السيمانه، حتى السيمانة الجاية باش غنجاوبوا انا في تيفو ولا غنجاوبوا. عندك virage عبد العظيم. ما تغطلع virage. كيفاش تطلع virage؟ واش virage حتى غيحقروا عليك اصاحبي، حتى كتقول لي terrain راه عجبان قليل. كريم. اخويا. شوف غير بحال هذه الديربي كانت غير التلفازه تبدا ساعتين قبل. شحال هذه كانت التلفازه تاخذ le direct ساعتين قبل، بقينا ماشيين ولات ساعة قبل، من بعد نص ساعة قبل، من بعد دابا ولاو تيجيو قسمين بعد avant le match. خصنا حنا هادشي يولي بحال ملي تيكونوا les grands derbys وديك الشيء. دابا شوف غير مثلا الناس اللي تيبغيو البارسا والريال، عرفتي شنو؟ راه le direct تيكون قبل وقبل و les échauffements وكل شيء، وتيجبدوا لك هيا ماتش شنو قال الاخر، شنو دار هادي، باش يسخنوا الطرح. En parlant de يامال، بين قوسين، وقيلا راه نادم اللي ما جاش للمغرب. وانت سير بعد مني، سير بعد. واش جلستي معاه، هضرتي مع الرفيسه البارح؟ سير عطيني اتساع. انا دابا تنقول لك انا راني سميتو طبيب عقلاني. طبيب عقلاني، واخا. رجعوا للديربي الدراري. ما سوقيش في يامال انا اليوم، ما سوقيش في يامال اليوم. انا اليوم يامال ما كنعرفوش. اليوم عندي match très important، عندي الديربي. ندوز شوية كره الدراري، ما بقاش بزاف ديال الوقت. عبد العظيم، كيفاش كتوقع الماتش؟ match ouvert، un match plus فيه هذاك عندك نخسر ونشوفوا match stérile، match في milieu terrain avec du déchet؟ انا قبل ما نهضر على الماتش، واحد déclaration اللي دارت ديال les deux déclarations اللي سمعت ديال ناسي وديال بانون. ناسي قال بلي هذا الماتش هو الماتش ديال la saison. كنظن داز من حداها، ماشي الوداد عمر ما كان عندها ماتش ديال la saison هو الديربي. هذه la première des choses. ثاني حاجه، غادي نرجع لل déclaration ديال بانون. بانون كنظن انه فاش مشى لمصر زاد واحد le point واحد اخر حتى بالنسبة la communication مع la presse، ولا كيعرف يدوز les messages اللي كيبغي يدوز باش انه يلوح la pression على الجمهور ديال الوداد وعلى الفرقة ديال الوداد. كنظن les déclarations واحد كان مزيان، واحد كان الضغط على الوداد. قلت لك intelligent. Non، كان ذكي. ما تقولش ما تكيش. لا. واش il a raison؟ اش قلت؟ كانت صريح ذكي، حيت ما يمكنش تقول لي ان la pression على الوداد وما كاينش la pression على الرجاء. هذه ما كايناش في الديربي، كنت راك عارف هادشي. donc داكشي قلت لك، التصريح ديالو كان plus intelligent.